أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. पूरी आयत إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم من جوع. الذي أطعمهم من جوع. وآمنهم من خوف. وآمنهم من خوف.